بطلنا نقرا ونكتب نمشي بدرب الكسالة، كل يوم بدرس طايح عقلي صاير غسالة. بطلنا نقرا ونكتب نمشي بدرب الكسالة، كل يوم بدرس طايح عقلي صاير غسالة. تطلع الصبحية تروح تلقى المدير الخايس، تقول له شلونك استاذ يباوع لك جنة بلايس. بطلنا نقرا ونكتب نمشي بدرب الكسالة، كل يوم بدرس طايح عقلي صاير غسالة. الآن وحصريا فقط على قناة سيمو. ننجح ونرجع للبيت كل من يقابل حاله، ماكو وظيفة وتعيين اطلع دور عماله. دلولي انجح حباب قلت لهم من عيوني، بس خايف انجح والنوم زبال ما يخلوني. بطلنا نقرا ونكتب نمشي بدرب الكسالة.